يعطيك الصحة كي خرجتني اليوم شوية، au moins نشم شوية هوا. الله يسلمك، الله يسلمك. بصح احكي لي ددوش، ما قلتليش واش تخدم؟ انا؟ ها. Maçon، حاكم شركة تاع les maçons. تاع البنيان حنا. شركة كبيرة. شوية هي تكبر شويه، رانا نروحوا بشويه، حاكمين البنيان، حاكمين. ملاح. نبنيو. ما قريتش؟ لا لا، قريت في البنيان. انا كي زدت كنت ناوي maçon، قريتها direct تاع شغل spécialité. إيه، مالا كي تزوجوا انت تبنينا فيلا. فمك ربي ان شاء الله، فمك ربي. وانت ما قلتليش تقراي، كملتي؟ انا كملت القراية تاعي. اه مليح، واش درتي spécialité؟ نخرج طبيبه. مازال ما خرجتيش طبيبه؟ العام هذا ان شاء الله. ان شاء الله واحد ياخذ حذره، انا ما نمرضش حتى تخرجي طبيبه. ما تقلقش. Bien ددوش. sûr. انا هنا نداويك. باطل، ما تخلصيش عليا. الزواج ان شاء الله. على هذه قلت سما راكي واجده، ما تقدريش تقولي ماكش واجده. صح، نتفاهم قبل مع ماما وبابا. Ah oui، عاد تفاهموا، انا وبابا وماما تفاهمت معاهم، يما وبابا في الهضرة تاعك. انا شوفي مليح. ما رانيش نشربوا في اتايات وهذا النعناع لا. اه نعناع نعناع. تقدري تقولي لي par exemple الهواية تاعك انت وشنو؟ الهواية نتاعي انا نحب نجمع les timbres، نحب نقرا الكتابات، نحب الثقافه. انا تعرفي واش نحب؟ الهواية اللي نحب انا نحب نطم القرمود. هاني ما تخلعيش، نعطيك مثال، واحد كي ماشي مثقف ولا واحد يقولوا هبل يا اخي، يقولوا طاملوا القرمود، هذا دليل ثقافي. او كيف تشتي تعبير قرمود، قرمود برك احنا ما نعرفولوش. وكاين هواية واحدة اخرى ثاني، نجمع الناموس. الناموسه اللي تقرصني نجمعها، انا بات نصيد. ما فهمتش كيفاش تجمع الناموس. نديرهم في les cadres، نحطهم داخل الكادر ونكتب la date، قال هذا الناموس هذه وقتاش صيدتها وشحال دات من ريتلا تاع دم، هي ما تديش ريتلا، بصح انا نكتب la date ونكتب هكذا شغل شفايه ونشفى عليهم، شغل les médailles، انا الناموس ليا شغل des médailles. مليح، هواية مليحة يعني. اشربي اشربي. شربي، انت ما شربتيش كاع كاسك، راكي حشمانه. مازال مازال زيدي تعرفي حوايج بزاف. يلا.